صحيح. فعايزين حضرتك تكلمنا على التقنيات الجديدة والعمليات اللي ممكن تساعدنا ان احنا نتخلص من هذه الاعراض. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. الاول بالنسبه للتقنيات، في تقنيات حديثه كثيره يعني في الانف والاذن. هنحاول نلخص كده 3 حاجات مشاهيره منها دلوقتي. اول حاجه خالص اللي هي التردد الحراري او العلاج بالكوبالت. زمان او الفتره كانت لحد الالفينات التردد الحراري كان مستخدم في حاجات العلاج الطبيعي او الانزلاق الغضروفي او عمليات تانية غير الانف والاذن. بدأ بعد كده ثورة تانية ان احنا بنعمل حتة فيزيكس صغيرة كده، انه الايونات بتاعة الصلاين او المحلول الملح لو اتحطت مع الكوبليشن او التردد الحراري بتخلق حاجة اسمها البلازما، اللي هي تقنية البلازما اللي بتكلم عنها دي. تقنية البلازما دي بتخلي الأنسجة تتكوي مش تتحرق، فنقدر نعمل لوز اللحمية، عمليات الشخير، الحاجات دي بدون كي، لا بنعملها بالكولينج، يعني حاجة عكس بعضها. احنا بنقطع الأنسجة بس بالتبريد مش بالكي. هو المتعارف عليه ان الحاجات دي كان في جهاز اسمه الكتري الكوتري بالظبط يا فندم، فكنا بنكوي. لا هو موجود، هو ده اكتر حاجه شائعه في القاهره تقريبا دلوقتي موجوده. لكن الجديد بقى ان هو بالتردد الحراري او بالكوبليشن. ليه سميناها كوبليشن مش تردد حراري بس؟ لان في الاثنين مع بعض. اليد بتبقى موجود فيها التردد الحراري وبيبقى فيها الصلاين او محلول الملح. ده بيعمل نسيج من البلازما فيعمل كولينج زي ما قلت لحضرتك. ده بيفرق في ايه او ايه افضل العمليات اللي بتعمل فيها؟ بيتعمل عمليه الشخير، في عمليه اللوز وعمليه اللحميه، في عمليات غضاريف الانف لو واحد عندهم مشاكل انسداد الانف او الحاجات زي كده الموسميه بتاعه الحساسيه الانفيه وما استجابتش للعلاج الطبي التحفظي، فبنضطر نعملها عن طريق الجراحات بالطريقه دي. طبعا هي ما تعتبرش جراحه لان هي حاجه نون انفيزيف، هي حاجه مش انا كنت لسه هقول لحضرتك يعني مش جراحه. احنا لسه ما فتحناش هو مش هنفتح يعني مش هنفتح، كله شغل من غير فتح خالص. ونتائجه بتبقى اكثر امانا للعيان في النزيف والحاجات دي، خاصه في الاطفال الصغيره في اللوز او الناس اللي عندها امراض في الدم او حاجات زي كده، دول بيبقى نخصص لهم العمليات اللي زي دي.